مساء الخير على احلى اخوات في الدنيا. يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده هسيح معاكم الزبده وهحولها السمنه، وهقولكم في الفيديو على ايه طرق حفظ السمنه لفتره طويله، يعني تقعد معاكي سنه واتنين وتلاته. انا هنا جايبه كيلو زبده ونص، حطيت حله على النار تسخن، هنزل بالزبده بتاعتي. والزبده يا جماعه ما تسيحش غير في الحلل الألمونيا او الجرانيت. حطيت معلقة ملح اهو، وهحط نص معلقة فلفل اسود، ونقلب فيها. اول ما تسيح الزبدة بتاعتي هبدأ ايدي فيها من فترة للتانية، ابدأ اقلبها شوية عشان الريمة وعشان ما تكبش مني. وهنتكلم على الزبدة. هنقول الزبدة يعني كيلو الزبدة هيطلع معايا رطل وربع. كيلو الزبدة هيطلع معايا رطل وربع سمنة. يعني تبدأ معايا. انا طبعا بفصل الفيديو. خلاص هي خلاص قربت تطلع اهو، فاضلها 5 دقايق بالظبط وتطلع. اول ما تشوفي المرتة من تحت والسمنة تبقى شفافة، يبقى كده السمنة استوت معايا الزبدة وطلعت السمنة. اول ما نشوف اللي هو المرتة اللي هي في الحلة من تحت والسمنة بتاعتي تبقى شفافة، يبقى كده طلعت معايا السمنة وبقيت زي الفل اهي معاكم. طبعا بسيبها حوالي ساعة تبرد خالص، تبرد تماما يعني، عشان اعرف احطها في البرطمان بتاعي. وهقولكم على سر من اسرار حفظ السمنة. واتحداكي السمنة هتقعد عندك سنة واتنين وتلاتة من غير ما يجرالها اي حاجة والله. يعني لا ريحتها هتغير ولا لونها ولا طعمها ولا اي حاجة. هو السر في معلقة السمنة، في معلقة الفلفل الأسود. معلقة فلفل أسود حب، ما يكونش مطحون، لا حب زي ما هو كده حي يعني. ونحط عليه السمنة بتاعتنا اللي أنا سيحتها معاكم يعني. طبعا احنا قلنا في بداية الفيديو ان انا عاملة كيلو ونص زبدة. كيلو ونص زبدة يعني الكيلو عمل معايا رطل وربع، يعني الكيلو ونص عمل رطلين الا ربع الزبدة، رطلين الا ربع السمنة. يبقى الكيلو ونص زبدة عمل معايا رطلين الا ربع سمنة. هحتفظ بيه مش لازم جوه التلاجة. لما احط الفلفل ده واقدح السمنة كويس بيتحط في اي مكان، يعني تحطيه في اي مكان تحتفظي بيه هيقعد زي ما هو لأكبر فترة. اهو بقولكم على السمنة. ودي طبعا المرتة اللي من تحت. المرتة دي جميلة طبعا في اكلها، ممكن تاكليها بالعيش على كده، وممكن تحط عليها الجبنة القريش، ممكن تحط عليها بيض. ليها طرق اكل كتير وطعمها طبعا روعة. لو عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، واسيبكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.